اهلا وسهلا بكم اعزائي المشاهدين من برنامجكم عالم الفلك. اليوم ويانا الو، السلام عليكم. السلام عليكم سيف. ها. بس احنا على الهواء مباشرة. على الهواء. ويانا عالمة الفلك ام العلوم عبد اللطيف. السلام عليكم ست ام العلوم. أهلاً، استاذ محمد. أهلاً شو وسهلاً. اخبارك؟ صراحة ما نايم، طلعت كله بالطيارة جيت. منين جاية، من جريت؟ من هناك، من فوق. اي صح، الله يساعدك، الله طيران. يساعدك. وهاي ما مرتاح. شا جاي على بايسكل؟ ليش تعبانه؟ شوف ايش حيل. والله جاي على جمل ولا بالطيارة. اهلا وسهلا. أهلاً بيك. ان شاء الله هسه على الهواء مباشرة. صدق؟ اي والله، تحبين المباشر؟ تظلي. والله. شوف. إي فرق والله. مقامات. والله ابو عبيد. إي والله. والله. شلونك؟ اهلا وسهلا بك. اهلا وسهلا بيك. شنو توقعاتك للايام القادمة يا ابو العلوم عبد اللطيف؟ شنو توقع؟ شنو اللي قال؟ شلون تنسيت؟ نسيت. جايبين الصخرة احنا. عندك برج الجدي. إي. هذا الشهر راح يجدد. راح يصير بخير. حلو. إذا هو بخير. حلو، اي. يصير بخيرين، شلون؟ قل لي شلون. مثلا اذا كان جواه 100 مليون ضرب. حلو، راح يكبر. راح يقعد على الحديد. ها؟ اي يروح. خطيه، هذا برج الجدي. اما برج الدلو، اي. هو مو برج الدلو، خوش. راح يصير اكثر من الدلو. يعني راح يتدلل. حلو. برج الحوت بعد. الحوت عندنا. الحوت. اي. الحوت لو بالبحر، كيف بالبحر؟ خوش. يدحق ملك الموت. يعني ايام هاي الاخيرة. السنة يموت. ايام الاخيرة. الايام الاخيرة. قبل لا تخلصين الابراج والتوقعات، عندنا اتصال من ام عبيد، نقول الو. الو. اهلا وسهلا يا ابو عبيد. اي انت ويانا. نعم. اتنمى العلوم، اتنمى العلوم. احول لك ست ام العلوم عبد اللطيف وياك، شوف. الو، جا حتى هنا لحقتيني. الو، خاب خي الله يوفقك، خايبة وسوات برنامج، خايبة فدوى روحي تشوفي لي رجل مقطوع قلبه وجايني الشتا، وين احط روحي؟ ال heater يفسد، الصوبة قاضية نفط، الكهرباء تنقطع، فدوى روحي. تعطينا مجالك. ما اكو مجالي، ما اكو مجالي، ما اكو مجال. ام عبيد، هسه احنا في سنة 2023. إي. يعني بعد 23 سنة وتبغى تتزوجين، اي شيء. عود ليش ما اعرس؟ ايش معني؟ ها عليكم وعلي خابركم. الخابرك فيما بعد يا اخ ابو عبيد، الخابرك ان شاء الله، الخابرك. لا كلش. ما يعني غير عباس ما تفيده. لو حتى مع عباس. والله. اي حلو، نرجع لبرج العذراء وهو برجي. برج العذراء. شنو توقعات البرج العذراء؟ بس دارينه. شو احط لك؟ طالب مطعم بس. توقعات. برج شو اسمه؟ العذراء. العذراء. إي. الاناث هاي السنة كلهن يفقدن. اي برج العذراء. خطير. اما الذكور هم المساعدون على فقدان عذراء. نعم. طرقاعه. يا تتزوجون لا يصير لكم لعبه بالحرام، ما لا. احنا على الهواء مباشر، اعطيك الكل. اي لا. اي غيرك انت. تخوفين الصراحة. إيه. توقعاتك كلها انفجاريه. فنك ليش؟ إي. اخذ الحاف اخوي، اخذ الحاف. هاي كان أشتغل. إي. انا اشك انت ديش اكو ناس وراك، جهات، دول. مو لا. لا انت يعني لا. ما انا انت لا تخليني اصيح يعني. اترجاك. اي. استاذ محمد، اترجاك لا تتهمني اتهام باطل. ايش بدريك انت بهاي شكو شي صار من الزلزال والفيض، ايش بدريك؟ هيكم ظل على الزلزال. سهلة. إيه. هاي السنة يصيبك سهل، اذا مو سهل جالك. اي انت برج العذراء. اي غير اقول لك هسه الحمد لله. الو، ناخذ اتصال ويانا بوش. بوش، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا اخت بوش. نعم، وياك ام العلوم عبد اللطيف. ام بوش، استلمي على الاتصال. شنو هي؟ شنو اليوم الاتصالات بس ام عبيد وام بوش، انا وين رايح السوق؟ دقائق خاله ما حد قلنا خابرك فيما بعد وسد، انا ما دخلك. شوفها شو تريد. شو تريد لها؟ رجل البوش، مرة البوش، ام بوش انت سمعتك تعبانة. إيه، يعني كلش. ابنك شو يطلع؟ إي كلش لو يعني لحقتنا البث متوازن يناسبكم ام بوش. إي، لحقتنا. ونعلى على والديها تتصل علي، اريد وحده غريبة. اخذ الحافة، اخذ الحافة بوش، اخذ الحافة. يمك من يمك، شنو السالفة؟ انا طالع على قال وشنو؟ نجي اعزائي المشاهدين، نرجع وياكم للابراج. برج الميزان. هذا اللي صورنا، الولد اللي صورنا. إي. هاي السنة يظل ولا ربع. كلش. خطيه على الحافة. اي من قدرته. خطيه. كلش. خطيه. فعنده حاله واحدة. إي. حل. وهي. يا اما يعطي ثلث ماله. إي. ثلث. اي. ما يخمس، لا يثلث. يثلث. إي. دكتور جعفر. اي دكتور جعفر. خطيه. اي دكتور ابو سمر. إي. شاب بعد وين يدي يصير؟ بعد وين؟ إي. هسه نرجع يا اخت ام العلوم إي. عبد اللطيف، نرجع لمواليد برج الميزان. شنو توقعاتهم هاي السنة؟ كلهم يطلعون محامين ولا واحد يصير قاضي. خطيه. إيه، شحال على الميزان يعني، على إيه، الميزان؟ على الميزان. حلو، هو يصير قاضي. نصهم يصيرون على اختصاص ميزاني وبلاص. ها. إي، بالصناعة. وقسم على العلوات، على الميزان. قسم يقتل روحه، يصير محامي. محامي يقتل روحه. اي، ما القضاة ما يصيرون. زين، نجي لبرج الحوت. لا، الحوت احنا قلنا. قلنا له. برج الاسد، يعني تخيل تروح بغابه. شوف، والله العظيم برج الاسد ما وصلنا لهاي المرحلة غير برج الاسد، يقولون انت زين وانت عم عصبي عصبي، يقولوا له عصبي. اوجه لك رساله يا برج الاسد. احكي فارغ. عصبي. كل شيء ما عندي. فارغ. كل شيء ما عندي. بوقه. اي، بوخه. لا. برج الاسد. خطير. شنو هو يا اللي جاب صار اسد؟ خطير. رحم علي والدي. صار له 26 سنة عمري. انا برج الاسد. انت هم برج الاسد. اي، ظل الدمغ علي النسوان، ايش مستفادة من برج بس الأسد؟ حكي يعني، بس بوخة. حكي، كل شيء ما برج زين، الأسد. شنو توقعاتك للقضايا بصورة عامه؟ الزلزالات اللي راح اكو زلزال يصير جديد، فيضان جديد، اكو دولة راح تخترق، فهمينا يا ريت اكثر. الدوله، وانت قصدك هاي الجماعه. إيه، ما نقدر نحكي عنها. شيء مبينه. راح تحترق الامة العربيه. اه، تذبحي؟ إيه. اه والله، انت خايفة تذكرين اسمهم؟ ايه. يابا. يعني تخافين. إيه. ايه، بينه، لا بينه. هو شو اسمه بينه. هذا الجماعة ورطوهم. ايه. اي، توقيع. طقوا 39. إيه. والله. إيه، خطيه. الجماعة معلوسين علاسه. يعني ما يصير لهم رقعه. ما يصير لهم. ترابه راح يردون. أبد. يعني الحافة الحافه. كلش. خطيه. بقرا ترى. ويانا اتصال، ويانا اتصال. الو، اهلا وسهلا ام كريم، اهلا وسهلا اخت ام كريم، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. نعم، انتم ويانا على الهواء مباشره. ها ايه، هاي شفتكم، طلعتوا شفتكم بالتلفزيون، ايه. يلا اعطيني فاك حق، اعطيني خيتم اليوم. وياك ام العلوم عبد اللطيف. نعم، تفضلي، من وياي؟ ام كريم، من يا ليش سكن؟ صاحبتك ام كريم نسيتيها؟ أم كريم. ايه، ام كريم. ام اليوم خيا، شلونك؟ شنو خيا، وين الشغلة اللي قلت لك عليها؟ اي، احبه، انا احبه. وين الحرز والسحر اللي قلتي لي عليه؟ هسه انا على البث المباشر، يا سحوره يا ندوره. إيه. روح سد الخط، بعدين نحكي. سويت لك عقد لسان. سحورة، سحورة صارت سحورة. ها يلا يلا خوش. من نرجع ولك حاجج، من نرجع فضيحه، الله خطية، اكبر. خطية، خطية. لا وعلي. شوف يشتري، شوف يشتري. ايش تردين؟ من تجيني من البرنامج وياك تجيبي لي لفتين فلافل، اي، وعصير باثنين بربع واحد اريده، اي، وعنبه وصاص وشطه عوفي. كذا وصلت فيه، كذا وصلت. من ترجع جيب لنا وياك لفات فلافل. هي هاي سوالف الخمسه، انا صوتي جاوبت. وشثر عام. إيه، انا صوتي جاوبت. يعني ما شايله فلوس يا نخابرك نخابرك. ما شايله فلوس. نخابرك نخابرك فيما بعد ام كريم، نخابرك. استاذ محمد، انت شنو جايبني بلقاء كاميرا خفيه؟ ترى شو كلهم صاحبات اللي دقين علي. يا بنت، انا اول جمهورك انا، أريد مالي شغل. واحد جمهوري. إي، جمهورك. هذا جمهوري. جمهورك. اذا واحد يكرهني هن هذا. ايش تحبين انت التوقعات للبنات بصورة عامه؟ احكي لي على هسه، احكي لي، إي، احكي لي. اتمنى كل البنات يموتن، هاي اظن بس انا وتعارك علي الرجولة. وتعارك عليك؟ اي، تعارك شنو علي مثلاً؟ الرجولة. بس انا مرة. إي، على اي اساس؟ وين هم نموت احنا. ما اتزوج. لا، هم نموت أنا احنا. ما أتزوج. يعني هسه تظلين بس انت وظل انا، بس انا زلمة واخذك؟ لا والله، البس لي حزام ناسف وما اخذك. وانت زلمة وانا اخذك؟ وما تظلين بس انت، فهمت؟ ما اخذك عمي، ما اخذك، هو هي بس شنو؟ انا قلت لك خذني. ما اخذك. وقلت ما سالفة، ما اخذك. اقول لك شغله؟ اي. لو تظل بس انت زلمة ترى. روحي، لا صحيح، لا صحيح، لا بالريموت هسه. إيه، جايبني هناك. توقعاتك خايسة وفاكسه مثلك. والله برنامجك اوقس وحده. برنامجك فاقس. لا تصيحين، ما فاقس. اسمح لك. ام الابرار، اسال المشاهدين، نخابركم فيما بعد، فيما بعد.